واش هادشي عبد الغني يعني ليه؟ حنا اخويا يلاه. قول لي اش درتي في ال plan ديال البال؟ بقى بايناش غندير. ياك ما نخافش لك عشيري، عارفك فريدة حار. اخوك حار تا هو. يقول لي اليوم اش نديرو فيه؟ غنديرو بحال البارح، هي غنديو ديال البنادم، هي غيديو ديالنا. ساعة مشات عشيري ندخلو. دخلوا الزمور اصلا ما فيهش خدمة. وراه هادشي اللي بغا اخويا، خور اللهم اللي خرجنا. مكشابه غنجيبو. داكشي اللي كاين عشيري. قال لك نمشي ولا مأمن؟ شوية نص ساعة نبدلو، دابا راه يلاه 7. صونيت واحد فريدة غيجيب لنا مويطات. كاين موطور. فاقت الصباح ضروري نلوح لها شي حبه، انا ما حشتها شي حبه ما غنهناش. وإذا مريضه خاص الفلوس، اي طريقه خصني نحضر الفلوس انا ضروري. صافي راه دابا نصيفطو ليه message. حق راه في الليل ديال ما في الليل ديال مع الدريه راه خاصنا نخرجوا لها شوية بكري. نمشيو بكري ما يلاه 7 ما جيتش عندك الفقان. وساعة. واش العشرين؟ واش اخويا حبه شي واحدة تكون شي حبه يعتقنا بها. اش بالك اخويا قلبنا حنا كنبيعو الثاني هذا الساحة. شوف هاد العيبان مزيان هادشي. مزيان. شوف هادي شايف. شوف هادي شايف. صافي غناخذ حبات. شنو هي هذا قربه؟ راه ما كاين ولا الدرب هنا. صافي غنتقدى به، ما نضربش حبات، غدا غنجيب لك العيب. تبارك الله نشوف غدير ديالنا. صافي صاحبي غيرات. صافي مابقاش يداوي بزاف اصاحبي. ديشيهم بصح شي واني راه خونا عسكر. صافي صاحبي عسكر، سير عندو الدار. غنمشيو عندو دابا. عندك شوية بحال الكلب قدامو وتردم. سير بصح شي. يلاه نمشيو عشيري بصحتو. سيروا عشيري. يلاه مشى لينا ديالنا، راه قلت لك قبيلة يا غنديو ديال بنادم يا غيديو لنا ديالنا. غنمشيو نقولوا الخويا جوج خويا قسمونا. هو اللي غيفرق والله هاد السيد. واش بقينا ديالنا غنوصلو لشي حاجة. خو عسكر راه يعطينا شي حاجة. خو واجينا نتبراو من هذاك خويا عندك راه ديما حاضر علينا. كنا تنتكونوا بزاف ما كنهزو لا ببالك تا خويا عسكر اصاحبي. والله ما بقات فيه. دخل دخل دخل. شو ماشي عسكر. جيت تفضل. والله صاحبي تفضل. غنجيبو خويا راه ما وصلناش. ما حشومه عسكر هادشي. والله ما شي حاجة خويا راه ما هادشي كامل. وهادشي كامل. فين داك التليفون؟ ورا الدرب اللوراني عسكر مريحين حتى جا وقف علينا قال لنا باغي نتقرقب. صافي انا التليفون كيتسحبنا بزنازه حنا. التليفون ترجع. بارك علينا حبه كنا دابا كانوا دابا تقيدوا واحد البوليس. وراه جينا على وجهك حتى جينا عندك التليفون. والله يا مولا وقعت فيه. احنا راه على وجهك حتى عسكر. والله لا وقعت فيه. كون هاني جينا عندك عرفنا. الله يرحمك. شو مو مريضه هو ما كيمشي يضرب التليفون كاع عباد الله كيجيو يتشكاو مني. وهادشي جا وقف كيقول لنا حبه حنا بزنازه عسكر. كانوا ما يوقفش يصيفطونا. صافي كون هاني كون هاني. حنا جينا عندك حتى بغيناش نديرو شي حاجة. يلاه عرفت من اخويا. يلا خويا. يلا خويا عسكر خليك نشوفوك عسكر. الله يقول لي دير عقلك شوية. الله يمشي الحبس بابو. ما واش هذا اللي يروينا التليفونات السرقة. ما بقاش بغى يتحل صاحبي. خويا داير واش كاين في الدار كاين والله ما عرفت. خويا داير كاين هنا. بقى شي اتاي ولا والو؟ مرتاح. بقى شي اتاي ولا والو؟ هادشي اجتماع. وتفكرتي؟ تهضر على واحد جبريك ولا جينا. شاشتك مقابله التليفون لا قرايه لا النوم. اش بالك انت امك مريضه وانت ما كتسرقني في التليفونات. شنو التليفونات؟ انت كتشكاو مني. جبد التليفون. جبد. هاي هادشي كامل. ما بغيتش تحشم، بغيتش تحشم. ما ندبروا على راسنا. اش ما ندبر على راسك؟ وتخدم في 600 ريال. 600 اش غادي ليا انا اخويا؟ 600 ريال. 600 الحمد لله ونشكرو. اللهم 600 ولا تمشي تضرب لي التليفون. وانت امك راه مريضه، عرفتي الطبيب شحال قال لي ولا انت كتهضر؟ قلتي 50 مليون. 50 مليون ولا نجيبوه؟ واه ما ندبروا على راسنا. التليفونات راه ما يجيبوش 50 مليون. واش مريض ولا لا؟ واش غنديروا؟ عرفتي اش غدير؟ نو والله شوف لي ندبر هاد 50 مليون. لا ماشي سوقك، انا غندبر عليك. يلا تلاح. عسكرة. السلام عليكم بابا. السلام عليكم. السلام عليكم. مدرسة عسكر درتي معانا. اخويا درا عندك يلا شفنا دايز من الجامع. هيا مارش. هنا. تخرج انا اللي جريت بني صبنتو التليفونات ديالكم اخويا. عرفناك غدرة. لا على وجهك اخويا عسكر تشلاني والله يرحم والدينا السي عسكر. تما اللي سمحوا لي. لا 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 ما كنبغيش تنعرفوا راه ودربنا ما بغيناش نواصلوا معاه شي حاجة. الله يجيب الشيف الوالدة عندنا. الله يجيب الشيف. الله يسهل عليك اخويا. تدخل ادخل الدكتور. السلام عليكم. السلام عليكم. حاجة كي بقيتي؟ شوية شوية يا ماما مسكينة اش عندك؟ حنا اللي شفناك جبناك دوز بها تشوف اش عندك. ما باش كتحس، بغينا نعرف واش كتحس. مريضة عيان بزاف. واش هي فايت كطيح الطيحه هادي ولا مرة مرة؟ مرة طاحت الطيحه هادي. مرة طاحت. يا سخانة وليدي. الدريه الله مسكينه كان عليكم طوموبيله شحال هادي تشوف فاش شنو هو هي حتى السرطان تشوف قال لي لا هو ديال الكلاوي. غنكتب لك واحد الورقة ونوضوا لها راه خاصكم ولا الدواء راه لا جيت ندوي راه مشكلة المراة مسكينه راه غتموت. حتى لا دار. طالعه ديال السخانه. لا ما الدكتور. خاصك دواء 50 مليون. 50 مليون؟ ما حاش تعيش وما بالك عليها بالدوايات. راه كضحكوا على الوقت. المهم ديروا لها شي عملية. بزاف هذوك الصوالح. لا كنقول لك هادشي اللي كاين، السيدة راه ما حاش تعيش. غدا ولا غدا ولا السيدة راه غدا بالدواء. السبيطار الدكتور يدير معنا والو السبيطار. المهم العملية كتسوى 50 مليون. بلاش واش دارها السيدة راه غتموت. فين الله راه غدا على الله وصافي. لا وليدي. عطيني وجهك. لا ما نشرب ما والو. لا تشرب كويس ديال الماء. وجهك ديما. لا ما قال. بالشيفا المهم بالشيفا. ما قال. والدة. والدتي عيانة والطبيب قال لي العملية بين 50 مليون. وانا كنبريكولي خواتاتي باقا كيقراو وخويا داك قهرني كل نهار يجيب لي التبريه كيضرب في التليفونات ويضرب قهرني. المهم انت خصك تهضري معاه والله يصوبون. واش الوالدة خواتي؟ خلي تجي عندي. صافا. عايشة وين؟ ولا والدتي فيا وليدي. عادية. كيف كنتي؟ انا خال ولا خدمة. اش من خدمة؟ صاحبك قاعد تجي تبرر مني. هضري مع الوالد راه قهرني. خدمة كنقلبوا على الناس بالنهار ماشي بالليل. خدمة كيقلبوا على الناس بالنهار يدقوا على الوزينات ويمشي للوزينات ويقلبوا، ماشي غتجي تقلب بالنهار بالليل ثاني تبدل. هادشي راه ماشي عاون خوك اوليدي، رانا مريضة ما فيا ما يبقى يهضر معاك. عاون خوك. شي حاجة الوالد نديرو شي ولا ماشي هذا راك واش دابا عمري اللي غتكمل ليا اللي بقى. وحده مشات la fac، وحده ما تبقى شي قهوة تخدم ولا ما عرفت نخدم. هذوك بعدا راه احسن منك، هذوك بعدا كيمشيو يخدموا حتى مقابلين القرعة ولا مقابلين. وليد المهم انت راه مشينا للسبيطارات بغينا نديرو لك العملية السبيطار قال لي غتحط 50 مليون هذا ندخلو العملية. وليدي خليني من مولاي ما كاين لا سبيطار ما كاين لا جمعيات ما كاين حتى واحد ما بغا يوقف. الله يوقف. ويا وليدي الله يحفظك راني عارفه حنا مشينا. المهم تسمحي لي انا راه كنبريكولي وخوتي راه كيقراو وعندي بزاف ديال المسؤوليات. وتهلا وليدي في خوتك، ما انا ميته السبيطار ما عندهم ما يدير ليا، راه كنمشيو كيردوني بلا كتا، راه تا هذاك امو قلعوه لينا. حيدوا لينا امو وقالوا لنا سيروا حتى الغدا وصافي ديك 10000 حيدوها خلاونا الله الله. احنا بقينا منا الله الله. راه ازمور ما فينا سبيطارات. كاين سبيطارات لا والو لا والو والو. غادي يصطادوا حبسوني قال لي تخلصوا. تحطي الفلوس على تفتحي. ما عنديش اوليدي انا تما ما عندكمش ما خدامين. وهادو ما خدامين. وكي غديروا لي خلوني تنموت. مشيت للسبيطار ديال المخزن عطاوني 3 شهور rendez-vous. 3 شهور كاملة. 3 شهور كاملة يلاه. نتوما لو غيداويو الحواج بزاف هادشي صح. كانت الفلوس دابا كنا كفين دخل. وليدي تهلا في خوتك ما كاين لا سبيطار لا والو راهم منعونا حيدوا لنا ذاك AMO حبسوه لينا وحنا ما عندناش فقراء. الحمد لله. خليكم دابا نمشي نشوف لنا دبرت شي لعيبة فيت الله وصافي. خوتك وتهلا في خوياتك وتهلا في خواتاتك خليهم يخدموا الله يرضي عليك. انا راني مريضه مشيت للسبيطار ما عطاوني لا دواء لا والو. ها انت وليدي ها انت شوف ها انت ضربتي بيا تمارة عييتي ها انت جريتي الله يرضي عليك وتهلا في خوتك راه خليتك المسؤولية ديال خوياتك الله يرضي عليكم الله يرضي عليكم كاملين. ووليدي الله يهنيك الله يسهل عليكم. وليد الله يسهل عليكم. مي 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 لمن خليتيني لمن امي لمن خليتيني لمن خليتيني لمن الوالد لمن عطيتيني المسؤولية واعرة امي. مي مي لمن خليتيني لمن خليتيني لمن خليتيني لمن خليتيني امي لمن خليتيني لمن خليتيني لمن خليتيني لمن. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل مسيطر شكون مسيطر؟ تا كيفاش تا واحد؟ تا واحد والله ما صيفطني شي شكون اللي مسيطرك على السلعة؟ والله ما صيفطني شي واحد. لحظة هاشم راه كيموت الشرع. فجعتنا جريمة مدينة أزمور ثم القتل 2 أشخاص. معكم في ربورتاج الزميلة خديجة. الفاجعة هذه جاتنا قوية شوية حيتاش مشاو فيها جوج ضحايا مساكن في عز الشباب ديالهم، السن ما بين 27 26. هادشي اللي سمعنا صراحة الله سمعناه ما تيقناش هادشي هذا اللي وقع، وما ماش كيوقع عندنا هادشي هذا. وبالنسبة لهاد البلاصة هادي راه كتكون شوية مظلمة بالليل، ما كاينش مشكل يكون داروا شي بوطويات مثلا ديال الضوء هذا. السلام عليكم. احسن ما تمام. اي صافي كون انا صافي هما غدا ان شاء الله راه غندخلوا الموجب اقرب وقت. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. شوف حبيبي السلام عليكم. شوف السلام. واه شوف واه خدماتكم هادي، اش هاد خدماتكم؟ الناس راه كيتصلوا بيا من الفوق اصاحبي منوضين لي الصداع. خص هاد المجرم اقرب وقت خصك تدخلوه. وراه كيدير الجريمة وما كيخليش لاطو. راه هذا هو الشيء اللي دوخنا. وديروا خدمتكم تحركوا. راه حنا الجزيرة هضرات بينا حنا، راه قالوا لنا بحال ما خدامينش. راه ما حالناش الشاف هذا. وديروا خدمتكم شكون ندير لكم انا؟ راه الناس باغيين، الناس ديال الفوق راه خصهم يدخلوا. ان شاء الله غنديروا كاع الاحتياطات ديالنا وكاع الجيران ديالو تما كلشي غادي نسولوا عليه. واه تحركوا بزاف. راه حنا ما خدامينش، راه حنا دايرين الخدمة الاول. تفضل. توقدوا معايا، راه عيطت لكم على حساب هاد القاتل اللي داير لنا ضجه في البلاد. الناس من الفوق راه كيعيطوا ليا غيقولوا لي نتوما ما خدامينش، واش حنا نسمحوا في الخدمة على قبلكم نتوما باش هاد المجرم يبقى على خاطره؟ خاصك تجاوبوا لي هذا اقرب وقت في هاد الليلة جيبوا لي، الا ما دخلش هاد الليلة راه غدا بلا ما نتسناو هاد. حنا معاك. يلاه تحركوا لي، ديعوا قلبوا علي في هاد الجوين. مشكل والله يجيب شي ضحية اليوم يا رجل. امي ماتت وما عقلوش عليا، لا سبيطارات لا والو، الاب ما عاونيش، ولكن اللي جاي قدامي غنفرسو. اخويا عمر يعني الله يحفظك. اليوم مكتوب لي الدنيا طافي، خاصنا تبان شي oui، خاصنا ندبرو لنا هي طريقه، وبغينا تبان شي واحد شي مرضي الوالدين والو ما بانش. سيرنا هادي شي كوانا، سيرنا هادي شي ضربه مقمحه. يلاه نغيروها من هنا وغتشوف الضرب كي. يلاه نمشيو. اش كديروا هنا انتم؟ اش كديروا هنا؟ كنت انا هو السفاح. شكون هو السفاح؟ هاد السفاح هذا هو اللي كان مرضت لي مو، ما بغاوش يداويوها، فهمتي؟ مشيت للسبيطارات. مالنا حنايا كنعرفها الخسير انا، ماتت امي كلشي غيموت. واه شو واقع؟ شوف شي مستوى واحد، هاي مستوى واحد. اش غنديرو دابا؟ دعوتنا هذاك وصاحب دعوتنا شاف. عندكم السير، عندكم السير، عندكم السير الشاف. اخو صاحب دعوتنا هذا. ورقية مفهومة سيد commissaire، واحد جوج ضحايا راه كنا غاديين لهذاك المجرم ولقيناه مسرحين في الطريق، ما عرفنا واش ميتين ولا حيين. لا ما غنمسو حتى شي واحد، لا صافي حاضر. نعم سيدي، حاضر سيد ال commissaire. السلام عليكم. اش هادشي راه؟ اش هاد الناس هادو مالهم مابقيتش مقتولين؟ حنا نقوموا بالمهام ديالنا. مشكل هذا السيد هذا فين؟ هذا فين مدرك؟ جيبوا لي خينا هذا. هذا هو دابا جوج جريمات في الظرف 5 دقائق اصاحبي. حنا ما خدامين، جيبوا لي خينا. الشرطة العلمية يجيو اتصلوا لي بالفرقة الوطنية ديال هادشي ديال الجريمة وهادشي ديال البصمات. غادي نشدد. انا راه باغي نمشي. وجيبوا لي خينا هذا اصاحبي. حنا راه هما دابا جوج جريمات، اش غنديروا؟ حنا معاك دابا. يكون عندك دابا، غيكون عندك ان شاء الله. مشكل دابا اش غندير؟ جوج ارواح، جوج هاري، جوج ارواح، جوج ارواح. عندك توا حي السلاح، عندك حي السلاح. العلوي جيت هنايا. هاد السلاح ديالك غدير شي حاجة غتندم عليها. عندك هاد السلاح ديالك تهاشم، راه غتندم. جاي العلوي براسك. عسكر، لا ما تهورش، لا اهدى اهدى. غتقول لي غتدابا بلاش بلاش. خوتك لما تخليهم، خوتك لما تخليهم عسكر تهدى، حنا غنتعاونوا معاك. تهدى انتم. شوف دابا، شوف العقوبة غتضوب لكم. شوف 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 دابا، شوف شوف عقل عليا دابا تصنت لي. السبيطار 50 مليون. شوف بلا ما تقتل لي والو، خلات لي المسؤولية وماتت. شوف شوف عقل عليا، لا جمعيات لا والو. دابا شوف شوف غتهدن، حنا غنتعاونوا معاك. غتطلق السيد صافي، انا غنتعاون معاك. غتعاون معايا؟ غنتعاون معاك، غنتعاونوا معاك، غنتعاونوا معاك. صافي واحد المفاجأة، غتعرفوا واحد المفاجأة. طلق العنصر ديالنا. ها المفاجأة. صافي غتعرفي المفاجأة. شدوا لي، شدوا شد. ريح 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 صافي ريح ريح. السلاح شنو الفردي؟ ريح ريح. حنا غنتعاونوا معاك. تعاون معايا؟ غنتعاون معاك عسكر دابا صافي. راه السلاح هذا راه ما فيهش الثقة. ريح السلاح صافي، ريح السلاح بلاتي. راسك غنفرقعوا لك. دور دير لي الميرا، دير لي الميرا. ريح ريح الميرا. مهرط.